شوف اختي، حتى قطعت معاك الفيديو وقلت غنرجع نوريك. ها انت درتو قدامك غير واحد شوية، قلت حتى ندخل للدوش عاد باش غادي ندخل نديرو. ها انت شتيها، ها انت شوفي راه الماء باقي كي، ها انت الماء باقي يدي سارده. قلت غادي نوريها عاد باش اختي غادي نقطع الفيديو. حتى قطعته وعاودت درتو، عاودت سجلت لكم باش تشوفي. راه كينقي اختي الجلد الميت، كينقي كلشي. ها انت شوفي اختي، شوفوا بنتي منين كطل. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيان؟ البنات اليوم جبت لكم واحد ال gommage زوين البنات للجسم، ماشي للوجه، الجسم البنات كله. عرفتي ما نقولش لكم البنات، كيخلي واحد الريحة وواحد l'éclat كيخليها في الجسم واعرة البنات. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا المكونات وطريقه الاستعمال. وكنقول لكم اللي دخل جديد مرحبا بك اختي في قناة وصفات ليلى تيفي. مرحبا بك اختي قناة وصفات ليلى تيفي، وصفات طبيعية ومجربه 100%. ما كنلحقش اختي نعطيك شي حاجة الا ما كنتش باغا نديرها انا. بالنسبة لهذا ال gommage هذا اختي للجسم، انا دابا باغا ندخل ندوش، انا بغيت نديرو قلت نشاركو مع المشاهدين ديالي ومع خواتاتي. المهم تبعي اختي الفيديو من الاول حتى الاخر وما تخرجيش وما تزابيش، ما تهربيش عليا. يلا ندوزو للمكونات. المهم اختي عندنا في المكونات عندنا سكر سنيده، حيت الجسم ما تخافيش يعني ما غيدير لك حتى شي حاجة. بالنسبة للمقدار شوفي اختي انت ومن غديري. بالنسبة لي انا غادي ندير غير المقدار ديالي انا. ها هما جوج معلقات ديال سنيده. ديري اختي الكمية اللي غتكفاك انت واختك ولا انت المهم انت وبنتك ولا انت وماماك. غادي ناخذ اختي القهوة، ها هي البن العادي، ماشي نسكافيه، ماشي سريع الذوبان، غير العادي البن ولكن بدون عطريه، غير كطحنيه كيبقى عادي البن العادي. غناخذ منه واحد المعلقة، غادي نخلطهم مع بعضياتهم السكر والقهوة. عرفتي البنات مني كتعومي وكتديري هاد ال gommage هذا، قسما بالله البنات الا واحد الريحة كتبقى فوق واعرة واعرة واعرة. المهم كيف ما قلت لك اختي غير بقاي باش تعرفي المكونات اللي فيه، وكيبيض. دابا اختي راه بنادم راه تحرق بالشمس ب la piscine بالبحر، راكم عارفين. غادي نزيد اختي النشا، ما بقاش عندي هنا، غادي نزيد النشا دابا. المهم حيت انا كنعمر هذيك الطويصه البنات كنخليها حدايا قريبه، والشاشيه كنديرها في كما قلت لك اختي صافي كنخليها حتى عاوتاني ملي كيسالي ليا عاد باش كنعمرها. غندير المقدار ديال معلقه البنات فقط، انا خدمت عشوائي دابا. صافي غادي نخلطهم مع بعضياتهم مزيان. عرفتي النشا البنات راه كيبيض، والسكر والقهوة وداكشي راه مبيضين واعرين، كيحيدوا لك هذاك الجلد الميت وداكشي. المهم راكم عارفين البنات. دابا اختي غادي ناخذ gel douche، اي gel douche كتستعمليه نتيا. المهم انا خديت دابا هذا الريحة ديالو واعرة ديال الفانيا البنات والكراميل، كيجي واعر الريحة ديالو كتعجبني زوين. هو هاد الساعة هو اللي واخده. كنت كناخذ ديال Avon، المهم ما لقيتوش وخديت هذا في بلاصتو. غادي ندير القياس اللي غادي ندوش به. شوفوا البنات اللون ديالو كي داير زوين. غنخلطهم مع بعضياتهم. عرفتي واحد الريحة يا البنات كي طالعه، واحد الريحة بغيتكم تشموها دابا. ها انت اختي راه دغيا كيتخلط. ها انت اختي راه دغيا، ها انت صافي. دابا انا غادي نخلطو وغادي نخليه حتى غادي ندخل دابا ندوش وغادي نديرو. انا دابا درت غير قياس البنات اللي غيكفاني دابا، يعني ما درتش ونخلي منه، درت غير قياس اللي غيكفاني. هانتي عرفتي عجباتني الريحة يا البنات، واعرة واعرة الريحة ديالو. شوفوا عا الخليط ديالو كيفاش داير. شوف ديك السنيده البنات راه والله ما كتبقى حرشه كاع نهائيا، ما تخافيش منها على لحمك. هانتي شوفي كيعطيك واحد الريحة بعدا راه واعرة، كيخلي لك واحد l'éclat في اللحم، يعني بلا ما تحتاجي ديري لا زيوت لا حتى شي حاجة. هانتي اختي شوفي راه ما كتبقى لا سنيده لا حتى شي حاجة. صافي دابا راه كنخليها محطوط على جنب حتى ندخل دابا للدوش عاد باش غادي نستعملو. شوفي اختي هانتي صافي، ونقشر به اللحم ديالي كله بحال هكايا، كاع داكشي اللي في الجلد الميت اختي راه كيحيد. شوفي صافي بحال هكايا صافي، وغادي تشلي. شوفي الوسخ، شوفي اختي راه الوسخ قلت لك ديال المعرض ديالاش يحيد لك. هانتي ايوا اختي هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبك، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ووصفات زوينة ومجربه وطبيعيه. كنقول لك اختي لو وصلتي حتى لهنا ما تنسينيش من like، اشتراك، شي commentaire زوين، و partager الفيديو. هانت اختي صافي دابا غادي نخليه، دابا غادي ندوز نغسل انا يديا باش تندخل ان شاء الله للدوش عاد باش غادي نديرو. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وما تنسينيش من ال like ديالك. شوف اختي حتى قطعت معاك الفيديو وقلت غنرجع نوريك. هانتي درتو قدامك غير واحد شوية، قلت ندخل للدوش عاد باش غادي ندخل نديرو. هانتي شتيها، هانتي شوفي راه الماء باقي كي، هانتي الماء باقي يدي سارده. قلت غادي نوريها عاد باش اختي غادي نقطع الفيديو. حتى قطعته وعاودت درتو، عاودت سجلت لكم باش تشوفي. راه كينقي اختي الجلد الميت، كينقي كلشي. هانتي شوفي اختي، شوفوا بنتي منين كطل. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي.